السلام عليكم الخوت. نكملو تصحيح بقينا هنايا في لاباج 47 في la situation d'évaluation numéro 3 qui concerne étude de l'acquisition et du traitement de l'information. Donc اول حاجه نفهمو شويه لو سيستيم علاش باغي نهضرو. قالك le déplacement du pont et du chariot ainsi que la descente et la montée du grappin sont effectués par l'opérateur grâce à deux joysticks industriels G1 et G2 ou des manettes. يعني قال لك بان الموفمون سولون يعني X ولا Y و زائد الموفمون ديال ديسونت ديال داك لي غرابان كيدار بار دي جويستيك، ها هما جويستيك G1 ولا G2. قال لك هذا سي من بعد قلت لو شيما سينوبتيك دو كوموند دو بون رولون اي دوني سي دوسو. دونك لو جويستيك من بعد كتجي واحد السيركوي دياليزاسيون، من بعد كاين امبليفيكاسيون، هادشي اللي غادي نتريتيو. من بعد عاد كتجي لادابتاسيون سينيال، تيجي لوطومات بروغرامابل اللي تيتحكم لنا في الفارياتور في لو كونتاكتور. اي بوي كاين واحد الفارياتور دو فيتاس اللي كيفاري لنا لا فيتاس. ها هي ديسكريبسيون دو لورغان دو كوموند. دونك جويستيك، هاد الجويستيك الاول دونك كما كتشوفوا هو هذا اللي كيتحكم لنا في اكس و ايغريك. جي ان عنده جوج ديال لي زاكس، جي ان عنده لاكس اكس وعنده لاكس ايغريك. دونك ندوزو من بعد كاين عاوتاني الجويستيك جي 2. دونك هذا غير لا مونتي ولا ديسونت، وفيه واحد دو بوطون، البوطون اف جي فيرميتور دو غرابان، وفيه البوطون او جي اوفرتور دو غرابان باش كيسد هاد لو غرابان وباش كيحل لو غرابان. وعلى حساب الا زيدوا لهاد الجي بحال واحد لا مانيت، الا دفعها على هاد الجي راه كتطلع، الا دفعها على هاد الجي هكا كتهبط لو غرابان. دونك دابا حنا غادي نشوفوا اول طاش هنايا اللي غادي نشوفوا فيها لا لينياريزاسيون دو لا ريبونس دو كابتور. قالك مونطري بعدا نشوفوا شنو قالك. لا ريبونس ديال الكابتور يدوني بار لو غراف دو لا فيغور 14. هذه هي لا فيغور 14. دونك هذه هي لا ريبونس على حساب لو شون ماغنيتيك اللي كيعبر من 0.2 تسلا حتى ل 1 تسلا، تعطينا واحد لو طونسيون. دونك هاد لا غولاسيون اللي كاينه ما بين لو شون ماغنيتيك و الفولتاج هي هادي 14.7 اكسبونونسيال ديال 3 بي لو شون ماغنيتيك موان 5.68. دونك هذا هو البرانسيب ديال الجويستيك. يعني الجويستيك ملي تندفعو حنا المانيت راه تنحركو واحد لايمون في واحد حدا واحد لو سيركوي الكتريك. دونك تيكون عندنا واحد لو شون ماغنيتيك اندوي في داك لو سيركوي الكتريك. دونك داك لو شون ماغنيتيك على حساب شحال، يعني واش 0.2 ولا 0.6 ولا 0.8 تعطينا واحد الفولتاج، تعطينا 0 تعطينا واحد الفولتاج هنايا. دونك كيعطينا في 0. لا كيسيون قال لك مونطري كو لا فونكسيون V1 qui est en fonction de B est linéaire en la mettant sous la forme V1 qui s'appelle 3B moins 3. Donc شنو هاد اللينياريزاسيون؟ كان هاد الفيزارو اللي عندنا هنايا كندخلو عليها اللوغ، كندخلو عليها الان، وعطاونا هنايا كيلكو رابيل على لا فونكسيون ln ديال a فوا b كتساوي ln a بلس ln b. ln اكسبونونسيال x هي x، وقال لك prendre ln 14.7 2.68. دونك غادي ندخلو ln على هاد الاكسبرسيون هذا. دونك v تقال ln ديال v0. دونك هي ln ديال داكشي اللي فوسط v0. دونك بويسكو هادو برودوي، دونك ها هو ا ها هو البي. دونك ln دو ا بلس ln دو بي. دونك هادي حتى هي راه برودوي اكسبونونسيال 3 بي فوا اكسبونونسيال موان 5.68. دونك حتى هي غادي ترجع صوم. دونك ln 14.7 قالوا لنا هي 2.68. هنايا ln اكسبونونسيال غادي يبقى لنا غير x اللي هو 3 بي. هنا ln و اكسبونونسيال غادي يبقى لنا عاوتاني غير x. دونك
3 بي غتبقى بوحدها وهاد ناقص 5.68 تزاد مع هادي دونك كتعطينا V1 تيكال 3 بي موان 3. هادشي اللي يطلبو منا اننا نبين. دونك قال calculer les valeurs limites V1 min et V1 max de V1. دونك عندنا V1 min pour B min اللي كيساوي 0.2 تسلا و V1 maximal بالنسبة ل B max اللي كيساوي 1 تسلا. حنا عندنا لا رولاسيون هي ديال V1 تيكال 3 بي موان 3 يلاه بيناها. دونك غادي نعوضو بي مين ونلقاو في مين، نعوضو بي ماكس ونلقاو في ماكس هي هادي. دونك بي مين هو 0.2 دونك في ان مين هي موان 2.4 فولت. بنفس الطريقة غنحسبو في ان ماكس. دونك بي ماكس قالك هو 1 تسلا دونك بي نعوضو بواحد تعطينا بان في ان ماكس تيكال 0 فولت. فوالا دونك هذا هو هي لا ريبونس على هذا السؤال هذا. قالك لا طونسيون V1 كي فاري اونتر 0 موان 0.4 فولت et 0 فولت. دونك داك الحساب اللي درنا صحيح. Il s'applique à travers une interface comme consigne pour le variateur de vitesse du moteur M2. Et toutefois, le variateur exige une tension de consigne variant entre 0 volts et 12 volts. Donc هذا كيعطينا moins 2.4 فولت حتى 0. ولكن قال لك لو فارياتور ديال هذا الموتور خصو شي طونسيون ما بين 0 و 10 فولت. هو الا عطيتيه هادشي ما غاديش يفهمو. هو تيفهم يعني عنده لا مارج ما بين 0 فولت و 10 فولت. دونك داكشي علاش درنا دابا هاد لو سيركوي هذا لو سيركوي هذا باش اننا نحولو ديك لا طونسيون 20 غنحولوها من بعد ل 0 10 فولت. دونك نشوفو كيفاش نحولوها. قال لك لو سينيال V1 est appliqué à l'étage de l'amplification et le décalage du signal. هذا هو l'étage d'amplification et le décalage du signal. donc درنا ابليكينا عليه V1. قال لك السؤال exprimer V- en fonction de V2 R2 R1 et R2. donc هي V- donc هذه هي لا طونسيون au borne ديال l'amplificateur opérationnel. بعدا قال لك l'amplificateur opérationnel est considéré parfait. شنو عطينا هاد لا دوني هادي؟ اول حاجه كنقولوا بان في بلس كيساوي في موان وثاني حاجه كنقولوا لي كورون في هاد البلاصه هادي كيساوي زيرو وحتى هنايا كيساوي تقريبا زيرو. المهم كيكون تخي فيبل. ملي كنقولوا بارفي راه كنقولوا بان لي كورون اللي خارجين من هنا زيرو. دونك امبليفيكاتور بارفي دونك لي كورون كيساوي زيرو. الا كان لو كورون هنا كيساوي زيرو دونك بحال الا ما كاينش هاد الخيط هذا. الا ما كانش كاين هذا الخيط هذا دونك غادي تبقى لنا لا ريزيستونس هاد R2 اون سيري مع R1. دونك عندنا هنايا هاد لا طونسيون في موان هنايا كاين ريزيستونس وكاين طونسيون كبيره هي في 2. دونك نقدروا نابليكيو ديفيزور دو طونسيون. غادي نوضحوها مزيان. دونك هاد R1 غادي نجيبوها لهنايا. فوالا دونك عندنا بحال هكا R1 وعندنا في 2 هكذا كبيره. الا كونسيديرنا بان كاين بان ما كاينش لو كورون في داك السلك دونك نقدروا ديك الار 2 والار 1 نقدروا نكتبوهم على هذا الشكل هذا. دونك ها هو بان مزيان دابا ديفيزور طونسيون. دونك نقدروا نحسبوا في موان ديريكتومون اون ابليكون لو ديفيزور دو طونسيون. في موان كيساوي في 2 لا طونسيون كبيره في لا ريزيستانس اللي كاينه حدا في موان اللي هي ار 2 على لا سوم ديال لي دو ريزيستانس. ديريكتومون لقينا في موان اون فونكسيون دو في 2 ار 1 ار 2. دونك قالك exprimer V plus en fonction de VR et V1. عاوتاني شنو كيفاش غادي نديرو لهاد لا طونسيون VR V plus باردون. دونك V plus غادي نابليكيو ميلمان. دونك ها هي ميلمان كتعطينا بان V plus هي لا طونسيون V1 على R plus لا طونسيون VR على R. وكل ما كنقسمو على ار كنقسمو هنايا لتحت على 1 سور ار. دونك هذا هو البرانسيپ ديال ميلمان. بحال اللي كنشوفوا هاد الجهه هادي بوحدها كنقولوا في 1 على ار ونقسمو 1 سور ار. عاوتاني نزيدو في ار هاد لا طونسيون هادي في ار على ار ونقسمو على 1 سور ار. دونك غادي نوحدو المقامات. غادي تمشي ار مع ار يبقى لنا دونك في بلس كيساوي في 1 بلس في ار سور 2. فوالا هادي هي l'expression اللي بغاو ندوزو من بعد. قالك دوك دوني l'expression de V2 en fonction de V1 et VR.
دونك فين بغاو V2 en fonction de V1 و VR. كيفاش غادي نديرو لا؟ غادي نديرو يعني نابليكيو ديك القضيه ديال لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي. دونك V موان كيساوي V بلس، و ديجا حسبنا V بلس و ديجا حسبنا V موان. دونك V بلس لقيناها هي V1 بلس VR سور 2، يلا حسبناها دابا. و V موان حسبناها في السؤال اللي قبل هي V2 فوا R2 على R1 بلس R2. دونك هنايا ها هي عندنا علاقة ما بين V2 و V1 و VR. دونك هذا هو المطلوب منا، اننا نجبدو V2 بدلالة لي طونسيون الاخرين. دونك غادي نجبدو V2 نخليوها بوحدها هي هادي. دونك نجيبو R2 لتحت و R1 بلس R2 نجي نطلعوها للفوق. دونك كتعطينا بان V2 إيكال V1 بلس VR سور 2 فوا R1 بلس R2 لو تو سور R2. Donc, هذا l'expression ديال V2 en fonction de VR et VR. من بعد قالك sachant que VR est égal à plus 2,4 volts، R1 كتساوي 88 كيلو اوم، R2 كتساوي 12 كيلو اوم. دونك شنو نطلبو منا؟ calculer les valeurs V2 min pour V1 min كيساوي moins 2,4، يعني la marche du joystick en position centrale. يعني بحال الا بغينا نديوها لواحد البلاصه اكستريم يعني السنترال، وهنايا في ان ماكس لا بوزيسيون اكستريم. لا دي سنترال وهذه لا بوزيسيون اكستريم، يعني هذه في الوسط وهذه يا اما اكستريم يا اما اغوش ولا ادروات. دونك غادي نعوضو تو سامبلومون شنو طلبوا منا حنايا. قالك في دو مين في ار كيبقى كونستانت، دونك غير في ان اللي كيتغير. دونك V2 min هي V1 min VR كونستون وشي لاخر كونستون. دونك هما هادو ما عطاونا VR عطاونا كذا. دونك غادي نعوضو. عندنا V1 موان قالك هي موان 2,4 فولت هي هادي. دونك ناقص 2.4 زائد 2.4 هي 0. دونك غتعطينا بان V2 min كتساوي 0 فولت. بنفس الطريقة غادي نحسبو V2 max، غنعوضو V1 max بزيرو 2,4 غادي تعطينا بان V2 max كتساوي 10 فولت. فوالا هادشي اللي قلت لكم قبيله. قلت لكم بان الهدف هو اننا نوصلوا هاد لا طونسيون اللي كتدخلنا ديال موان 2,4 فولت زيرو، خصنا نرجعوها زيرو 10 فولت. هادشي اللي درنا في التمرين هذا. دونك نحبسو هنا باش ما نطولوش في الفيديو.